احنا بنفرح كتير، بنفرح بفلوس، بنجاح، بإنجاز صغير، أو حتى بضحكة مع أصحابنا. بس هل عمرك سألت نفسك انت وانت بتضحك الضحكة دي، هل علاقتك بربنا بتزيد ولا بتقل؟ تخيل معايا كده، واحد يوم النتيجة بتاعته، أول ما عرف النتيجة فرح بالنتيجة قوي، ويروح ويجي ومزقطط وفرحان قوي، وقال لأهله وقال لأصحابه، بس بينه وبين نفسه ما قالش الحمد لله يا رب، الحمد لله إن أنت فرحتني. وواحدة تانية يوم الفرح بتاعها مش مهتمة غير باللبس وبالمكياج وبالتصوير وبالحاجات دي كلها، بس ركعة الشكر لله ما بتجيش على بالها أصلا. المشكلة مش في الفرح ذات نفسه، المشكلة إن إحنا بنتعلق باللي في إيدينا وبننسى اللي في إيد ربنا. علشان كده ربنا قال: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. يعني ايه الكلام ده؟ الكلام ده معناه انك لما تفرح تربط فرحتك بربنا، يعني تقول الحمد لله يا رب او تسجد شكرا لله. ساعتها الفرح هيتحول لعبادة، مش بس ان انت بتفرح، لا، ده انت بتفرح وبتعبد ربنا كمان. لان الموضوع مش بس مقتصر على الفرح، الموضوع ان قلبك فين وانت بتفرح. هل قلبك مع الناس، مع الدنيا، ولا مع ربنا اللي وهبك الفرحة ديت؟ فاللهم اجعل افراحنا كلها قربة منك، ولا تجعلنا نفرح الا برضاك. لو حسيت ان الفيديو ده هو عجبك ولمس حاجة في قلبك ان انت اتغيرت بسببه ان شاء الله، او شايف ان حد يستاهل ان انت تبعته فيديو، ما تتأخرش، لان الدال على الخير كفاعله. تمام؟ وهل طريقة التصوير دي عجباك؟ قولنا في التعليقات برضو، يعني لو كويسة نكمل فيها، لو وحشة تبقى اخر فيديو ليها. تمام؟ وقول لنا رأيك في طريقة الاسلوب الكلام، بحيث ان لو في حاجة انت شايفها ان احنا ممكن نغيرها تطور من نفسنا بيها، ما تبخلش علينا بيها. تمام؟ وسبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.